كنت بشتغل مهندس في مصلحة الأملاك المصرية، وفي يوم خرجت أقيس أرض زراعية في بلد اسمها شبرا النملة. ركبت حصان ورايا القياس وبنقيس الأرض 10 أو 11 فدان، وبنحدد على الخريطة الحد البحري والحد الغربي. وكانوا يقولوا لي الحد البحري مثلا 100 متر ومزروع ملوخية، وأنا بصراحة ما كنتش أعرف الملوخية من البرسيم. وكمان كنت كاره شغلانة الهندسة كلها لأني نفسي أبقى ممثل. وأنا هناك شفت الفلاحين بيحصدوا القمح سنابل وعيدان، والعيدان دي بيعملوا منها تبن للمواشي، والفلاح يبيع الحمل محطوط على الجمل. سألت واحد منهم بتبيع الحمل بكام؟ قال لي بجنيهين. المهم رجعت افتكر اني كنت مره في سينما رويال وطلبت زجاجه كازوزه سبايس وكانت مشهوره وقتها، وطلبت كوبايه. الراجل في البوفيه قال لي لا يا بيه، الكوبايات بتتكسر، الانجليز بييجوا يسكروا ويكسروها. قلت له اديني شاليمو شفاط. قال لي مفيش، بنجيبها من بره واحنا في حاله حرب والاستيراد واقف. وكان ده سنه 1945. رجعت ابص لعيدان القمح وهما بيقصوها، لقيت العود طوله متر او 90 سم، وقلت لنفسي ده ممكن يبقى شفاطه. رحت للفلاح وقلت له هشتري منك الحمل ب 10 جنيه. استغرب وقال معقوله يا بيه؟ قلت له ايوه، بس بشرط العيدان تكون سليمه مش مكسوره. وافق وفعلا ما خيبش ظني. كنت ساكن ساعتها مع اهلي في بيت العيله وهم ما يعرفوش حاجه عن اللي بعمله. فجاه لقيت جمالين محملين قش داخلين البيت والعيال بتوريهم الطريق. والدي سالني ايه ده؟ قلت له هعمل مشروع هايل يا بابا. كان عندنا فراندا كبيره، فنزل الخادم والراجل الجمال وطلعوا القش فيها، وهي نفس الفراندا اللي والدي بيقعد فيها يشرب قهوته كل يوم العصر. نزلت بسرعه على سوق الكانتو، سوق للحاجات القديمه، واشتريت 10 مقصات. جبت شويه عيال من الحاره وقلت لهم العود ده يتقص 3 حتت، واللي هيكمل 1000 عود هياخد نص فرنك تعريفه. العيال فرحوا وكل واحد بقى يقطع من 5000 ل 6000 عود في اليوم. بعدها رحت على مكان اسمه بين السورين بيعملوا علب ورق، واتفقت مع واحد يعمل لي 1000 علبه، وفي كل علبه 1000 شفاطه. بعد شهر ونص رجعت سينما رويال، طلبت كازوزه سبايس وقلت للجرسون اديني كوبايه. قال نفس الكلام مفيش. طلعت شفاطه من جيبي وقعدت اشرب بيها. الناس في البوفيه اتصدموا، طلبوا من الجرسون شفاطات زيها، قال لهم مفيش. سالني بتجيبها منين؟ قلت له دي بتتصنع في مصر، ليه بتقولوا من بره؟ سالني تاخد ال1000 بكام؟ قلت له السعر ال1000 كانت بتكلفني 5 قروش و5 مليم، وباع لي 100 صندوق ب 35 جنيه وقتها. بعد يومين جالي تليفون من سينما ديانا، انت الاستاذ بتاع الشاليمو؟ وبقيت فريد شوقي بتاع الشفاطات. في شهر ونص كسبت 750 جنيه، ومرتبي في الحكومه كان 12 جنيه بس. لو عجبتك القصه ما تنساش تدعمنا باللايك والشير، لان ده اكبر دعم لينا، واستنونا في القصه اللي جايه. سلام.